تصحيح الامتحان الوطني لسنة 2015 الدورة العادية، مسألة دراسة الدالة الجزئين الثالث والرابع. لتكن اش الدالة العددية المعرفة على المجال ناقص ما لا نهاية صفر بما يلي: اش لإكس تساوي اف لإكس. السؤال الأول: بين أن الدالة اش تقبل دالة عكسية اش موانزا معرفة على مجال جي يجب تحديده. الدالة اش معرفة كما يلي: لكل x ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر، h لx تتساوي f لx. الدالة h تسمى قصور الدالة f على المجال ناقص ما لا نهاية صفر. h هي قصور الدالة f على المجال ناقص ما لا نهاية صفر، بمعنى أنها كتحتفظ بجميع خصائص الدالة f على المجال ناقص ما لا نهاية صفر. شنو كنا تنعرفوا على الدالة f انطلاقا من الجزء الثاني من المسألة؟ كنا تنعرفوا عليها جوج ديال الحوايج: f متصلة على ناقص ما لا نهاية صفر، وكنا تنعرفوا عليها بأن f تزايدية قطعا على ناقص ما لا نهاية صفر. إذن إذا كانت f متصلة على ناقص ما لا نهاية صفر، فإن h اللي هي قصور الدالة f على ناقص ما لا نهاية صفر كذلك متصلة على ناقص ما لا نهاية صفر. إذن h متصلة على ناقص ما لا نهاية صفر. وإذا كانت f تزايدية قطعا على ناقص ما لا نهاية صفر، فإن h تزايدية قطعا على ناقص ما لا نهاية صفر. إذن عندي الشرطين اللازمين باش تكون الدالة h دالة تقبل دالة عكسية h موانزا على واحد المجال جي غادي نحددوه. إذن h تقبل دالة عكسية h موانزا على مجال جي. دابا خصنا نحددو هاد جي هذا. باش نحددو جي خصنا نشوفو الدالة h تتنطلق من المجال ناقص ما لا نهاية صفر، وفين كتوصل أو مجموعة الوصول ديالها هي المجال h لي ناقص ما لا نهاية صفر. إذن غادي نحسبو h لي ناقص ما لا نهاية صفر. h لي ناقص ما لا نهاية صفر هو المجال، لاحظوا معايا هنا عندنا ناقص ما لا نهاية، إذن غادي تكون ليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال h ل x، وهنايا h ل صفر. بغيتكم تلاحظوا بأنني حافظت على نفس الترتيب، بمعنى هنا عندنا ناقص ما لا نهاية، هنا درت ليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال h ل x، وهنا عندي الصفر، وهنا حافظت على h لصفر. علاش حافظت على أطراف هذا المجال بنفس الطريقة اللي عندي هنايا؟ لأن h دالة تزايدية على المجال ناقص ما لا نهاية صفر. شنو هي الليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال h ل x؟ هذه النهاية تتساوي الليميت عندما يؤول x إلى ناقص ما لا نهاية ديال f ل x. هذه كنا جاوبنا عليها في الجزء الثاني ديال المسألة، يعني في الفيديو الثانية، وكنا لقينا بأنها تتساوي ناقص واحد على جوج. h ل صفر كتساوي f ل صفر تتساوي صفر. إذن h ديال ناقص ما لا نهاية صفر هو ناقص واحد على جوج
صفر. إلا كانت اش كتنطلق من المجال ناقص ما لا نهاية، نكتبها بطريقة أخرى، إلا كانت اش كتنطلق من ناقص ما لا نهاية نحو المجال ناقص 1/2 صفر، هذه هي اش، فإن الدالة العكسية ديالها كتمشي في الطريق المعاكس، يعني كتنطلق من المجال ناقص 1/2 صفر وكتوصل، أو المجموعة الوصول ديالها هي ناقص ما لا نهاية صفر. إذن هذا هو المجال جي اللي كنقلبوا عليه، وبالتالي اش تقبل دالة عكسية اش موان معرفة على المجال ناقص 1/2 صفر. نشوفوا السؤال الموالي. السؤال الموالي فيه أنشئ سي ديال اش موان في نفس المعلم، أو لا في نفس المعلم او اي جي اللي كنا رسمنا فيه سي لي اش، في نفس المعلم او اي جي. في الفيديو الثانية اللي خاصة بالجزء الثاني من المسألة كنا رسمنا منحنى الدالة اف، غادي نعاود نرسم الشكل. وغادي نقتصر فقط على المجال ناقص ما لا نهاية صفر، حيث القصور اللي عندنا او لا اش اللي هي قصور الدالة اف معرفة فقط على المجال ناقص ما لا نهاية صفر. الى بقيتو عاقلين كان عندنا ندير هنا او اي جي بعدا، ها او اي جي تقريبا، نقربها شويه هنا جي، كان عندنا واحد المقارب بجوار ناقص ما لا نهاية، كانت المعادلة ديالو هي إكغيك تتساوي ناقص 1/2. كانت الدالة تزايدية من المقارب نحو زائد ما لا نهاية، نحو عفوا واحد النقطة هنا، ولكن حنا غادي نكتفيو فقط بناقص ما لا نهاية صفر. إذا الدالة كانت دايرة هكا تقريبا، كان هنا عندنا واحد المماس. مزيان، هذا هو سي لي اف اللي بنفس المناسبة تساوي سي لي اش، لأن اش هي قصور الدالة اف على المجال ناقص ما لا نهاية صفر. مزيان، الآن غادي نرسمو سي لي اش موان. شنو تنعرفو على سي لي اش موان؟ سي لي اش موان هو مماثل سي لي اش بالنسبة لواحد المستقيم للمعادلة ديالو y تتساوي x، اللي هو هذا تقريبا. ناخد لون مغاير، هو هذا المعادلة ديالو y تتساوي x. إذا غادي نرسم المماثل ديال هذا المنحنى، غادي يجي تقريبا داير هكا. إذا هذا هو سي لي اش موان، وبالتالي غادي نكونوا جاوبنا على السؤال الثاني من الجزء الثالث، وندوزو دابا للجزء الرابع من المسألة. الجزء الرابع، السؤال الأول. في الجزء الرابع أعطونا واحد المتتالية معرفة بما يلي: U لصفر
كتساوي ناقص جوج، و U ل N بلس 1 كتساوي H ل UN، وهادشي لكل N من مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية N. السؤال الأول: بين بالترجع أن لكل N ينتمي إلى N UN متتالية سالبة. واخا في البرهان بالترجع كنختاروا قيمة للعدد N وكنتحققوا من الخاصية واش كاينة ولا ما كايناش، من أجل N يساوي صفر لدينا U لصفر تتساوي ناقص جوج، وناقص جوج فعلا أصغر من صفر. إذن هنا في هذا المستوى يمكن لي نصيغ ما يسمى ببرهان، ما يسمى بافتراض الترجع. ليكن N ينتمي إلى N، نفترض أن UN أصغر من أو تساوي صفر، ولنبين أن UN بلس 1 كذلك أصغر من أو تساوي صفر. مزيان. إذا من أجل N بحيث UN أصغر من أو تساوي صفر، يعني هنا استخدمت افتراض الترجع من أجل N بحيث UN أصغر من أو تساوي صفر، لدينا H ل UN أصغر من أو تساوي H لصفر. لماذا؟ جوج الحوايج. H دالة متصلة على ناقص ما لا نهاية الصفر، و UN والصفر تنتميو لناقص ما لا نهاية الصفر. إذن عندي الحق نكتب H ل UN، وعندي الحق نكتب H للصفر. علاش حافظت على نفس الترتيب؟ لأن H تزايدية على ناقص ما لا نهاية صفر. إذن هذه اللي غادي نكتب بالخصوص H تزايدية على ناقص ما لا نهاية صفر. هادشي اللي خلاني نحافظ على نفس الترتيب ديال المتراجحة اللي انطلقت منها، يعني من UN أصغر من أو تساوي صفر. شنو كنعرفو على H لصفر؟ H لصفر تتساوي F لصفر اللي تتساوي صفر. وشنو تنعرفو على H ل UN؟ هي UN زائد واحد. إذن بينا بأن UN بلس 1 أصغر من أو تساوي صفر. إذن شنا هي الخلاصة؟ إذن هاد المرة غادي نكتب لكل N ينتمي إلى N عندي UN أصغر من أو تساوي صفر. ندوزو السؤال الموالي. ثانيا، بين أن المتتالية UN تزايدية. بين أن المتتالية UN تزايدية. وفي الملاحظة عطينا يمكنك ملاحظة مبيانيا أن لكل X ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر H ل X أكبر من أو تساوي X. غادي نوريكم دابا كيفاش هاد الملاحظة غادي تمكننا من حل التمرين. أولا شنو سنقصدو بأن UN تزايدية؟ UN متتالية تزايدية إذا وفقط إذا كان لكل N ينتمي إلى N UN بلس 1 أكبر من أو تساوي UN. إلا قدرنا نبينو هاد العلاقة غادي نكونو جاوبنا على التمرين. مزيان. نرجع دابا للمبيان ديالي.
لاحظوا معايا بأن منحنى الدالة H يوجد فوق المستقيم ديال المعادلة y يساوي x، نسميه d. غادي نعبر على هذه الملاحظة في الجواب على التمرين. غادي نقول مبيانيا سي H يوجد فوق المستقيم d على ناقص ما لا نهاية الصفر. هذه مهمة حيت حنا شفنا فقط الجزء من المبيان الذي يوافق المجال ناقص ما لا نهاية الصفر. إذن يمكننا نعبر على هذه العلاقة أو على هذه الملاحظة بطريقة التالية: لكل x ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية الصفر h ل x، هذا هو اللي خاص بسي ل h، فوق أكبر من أو يساوي y. أي لكل x ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية الصفر h ل x أكبر من أو تساوي المعادلة المستقيم d هي y كتساوي x، يعني عندي الحق نعوض y ب x. مزيان. لاحظوا معايا بأن هذه العلاقة خاصة بالأعداد x اللي كينتميو للمجال ناقص ما لا نهاية الصفر. مزيان. شنو بينت في سؤال واحد؟ حسب سؤال واحد من الجزء الرابع اللي شفناه دابا، لدينا لكل n ينتمي إلى n un أصغر من أو تساوي الصفر. بعبارة أخرى، جميع حدود un تنتميو للمجال ناقص ما لا نهاية الصفر، وبالتالي يمكن لي نعوضهم في هذه العلاقة. إذن لكل n ينتمي إلى n تنعرف بأن un تنتمي لهذا المجال، إذن h ل un أكبر من أو تساوي un. h ل un شنو هي un بلس 1، أي لكل n ينتمي إلى n un بلس 1 أكبر من أو تساوي un. إذن لقينا العلاقة ديال اللي كتثبت بأن المتتالية un تزايدية. إذن un متتالية تزايدية. ندوز السؤال الموالي 3. استنتج أن المتتالية متقاربة وحدد نهايتها. استنتج أن un متقاربة وحدد نهايتها. في سؤال واحد، حسب سؤال واحد من نفس الجزء الرابع، لدينا un لكل n ينتمي إلى n، لدينا un أصغر من أو تساوي الصفر، يعني مكبورة. وحسب سؤال جوج من نفس الجزء عندنا un تزايدية. إذن شنو كنستنتجو؟ إذن un متتالية متقاربة. غادي نحددو النهاية ديالها. لاحظوا معايا الدالة h متصلة على ناقص ما لا نهاية صفر، هادي واحد. جوج h ديال ناقص ما لا نهاية صفر تتساوي ناقص واحد على جوج صفر، اللي هي ضمن المجال
ناقص ما لا نهاية صفر. بعبارة أخرى اش لي اي ضمن اي، هذا هو اي. 3 يو ان متتالية متقاربة. 4 يو ان معرفة بما يلي: لكل ان ينتمي إلى ان يو ان بلس ان كتساوي اش ل يو ان. هاد 4 الشروط كيخليونا أننا نستنتجو بأن إلا كانت النهاية عندما يؤول n إلى بلس لانفيني ديال u n تتساوي l، فإن هاد l فإن النهاية هي حل المعادلة h ل x كتساوي x. إلا رجعت للمبيان h ل x كتساوي x كتعني أفصول النقطة ديال التقاطع ديال سي لي اش مع دي. سي لي اش و دي تيتقاطعوا في النقطة او صفر صفر، وبالتالي ها هو الاكس اللي حل لهذه المعادلة. إذا غادي نقول هاد الشيء في الجواب. مبيانيا سي لي اش تقاطع دي هو النقطة او ذات الإحداثيات صفر صفر، وبالتالي صفر هي حل المعادلة h ل x كتساوي x، وبالتالي صفر هو النهاية ديال المتتالية un، وبالتالي النهاية عندما يؤول n إلى زائد ما لا نهاية ديال un كتساوي صفر. وبهذا غادي نكون سالينا الجواب على مسألة دراسة الدالة في الوطني ديال 2015.